خير، ليش مجمعيني من صباح الله بدري كأني مسوية شيء؟ لا مو مسوية شيء، إلا أننا شفناكي قاعدة مع شلة مشاعل اللي نكرهها، إش قاعدة تحشين معهم؟ طيب إش فيها؟ البنت طيوبة ومن عائلة راقية ومحترمة، وحتى أن أخوها دكتور. أها، أجل حاطة عينك على أخوها، عرف السبب بطل العجب. أنا جميلة ومثقفة ومو مستعدة يخطفني قطار العنوسة زيكم. نسيتي لما قلتي بنسوي عرس جماعي إذا تخرجنا؟ أسفة بس ما بي أشارك بعرس الجن هذا، ما بي معاكي ولا معاكي، أنتم حسودات وغيورات وتحبون التنمر. وقفي، حنا نحبك والله. ما بي أدرس، خلاص بفتك من الدراسة. حنا بس نبي مصلحتك يا الغبية. مو ذنبي إني أنا فاشلة دراسيا. خلاص أنا بتزوج، بتفتكون مني وتروحون تاكلون بطاطس بالفسحة. سواكي عند الباب.